سلام الله عليكم. اسمحوا لي أن أقدم لكم قصتي هذا بصوت مدربتي ومعلمتي الأستاذة إيمان. عندما تصبح الأحلام حقيقة. وأنا صغيرة في الصف الثالث، كان عمري 9 سنوات، فكنت أدرس الصف الأول والثاني والثالث في المدرسة في مجتمع كلهم ناطقين. الكل كان يتجمع حولي وأنا لوحدي صماء بين الناطقين هؤلاء الأطفال، فكان كثير ما أخاف من المدرسة. كان المعلم يشرح للتلاميذ، هناك تفاعل ما بين الطلاب وما بين معلمهم، وأنا مجرد ما أفتح الكتاب مجرد أتفرج للصور. فكنت كثيرة الهموم، كنت أخاف من المدرسة كثيرا لولا تشجيع والدي والصبر، إلا أنني كنت ألتحق بالمدرسة وأنا كارهة أنني أروح المدرسة لأنه لا يوجد أحد يفهمني. طبعا الجميع كان ينظر لي نظرة شفقة ورحمة من المعلمين، وأنا لوحدي في هذا الصف الدراسي، فكانوا الجميع يلعبون مع بعض وأنا لوحدي. فجأة لنظرت أنه الجميع ينظر لي بنظرة شفقة، كنت أخاف كثير. فكانوا يتجمعوا علي الطالبات يعملون على تمزيق شعري، ضربي، وأروح أشتكي للمعلمة. المعلمة تنظر لي نظرة ولا تفهم ماذا أقول. فكان في هناك صعوبة بالتواصل بيني وبين معلماتي، مجرد تسريح لي شعري وأنا بالنسبة لي وحيدة بين هؤلاء الأطفال، ما حد يعرف معاناتي ولا قهري غيري أنا لوحدي. مرت السنوات ومرت الأيام وأنا في مدرستي، طبعا مدرستي خارج محافظة عدن، وإحنا أخوة، مننا 4 من الأخوان الصم، كلنا نعاني نفس المعاناة. لدرجة إنه من كثر ما كانوا الأطفال يتنمرون علي، وأنا مجرد المدرسة لي بالنسبة لي زي مدرسي وترتيب ونظافة، هذه هي بالنسبة لي التعليم. كانوا كثير الأطفال من حولي يغيرون من ترتيبي لملابسي، فكانوا كثير ما يتنمروا علي، يضربوني، يعملوا على إيساخ ثيابي، لولا إن إحدى هذه الفتيات صديقاتي كانت تشجعني إنني أستمر في المدرسة. فكنت أذهب وآتي معها مع هذه البنت، طبعا صديقتي اسمها منى. فكانوا جميع البنات كل ما كانت منى تبتعد عني كانوا هؤلاء الفتيات يعملوا على ضربي، لدرجة إنه مرة من المرات ما خلونيش أروح البيت، لأنهم كان في غيرة سبحان الله، لماذا هذه البنت بهذه الطريقة الناس كلها ترحمها رغم أنني معاقة وصماء. فكنت كثيرة الهموم والمشاكل، مش عارفة كيف أوصل رسائلي لا لأمي ولا لأبي، بالذات لأنه ما فيش هناك لغة تواصلية بلغة الإشارة بيني وبين المحيط الذي معي. طبعا أكملت الدراسة إلى الصف التاسع وأنا بنفس هذه الهموم، كل اهتمامي الدراسي عبارة عن زي مدرسي وشنطة وحقيبة وكراسات للتعليم. طبعا انتقلت إلى المرحلة الثانوية العامة، كان كله عبارة عن ترفيع آلي في المدرسة. انتقلت من منطقتي اللي كنت أنا فيها إلى منطقة أخرى، فنفس المشاكل. في الثانوية الكل كان يتجمع من حولي والكل يشتي يعرف ما هذه، كأنني من عالم آخر، إلى أن ربي حولي إلى معلم. أستغرب ماذا الذي أعانيه. يسألني ما اسمك، أقرأي، تقول له أني صماء، فيقول له هل أنت مريضة؟ هل أنت في بك حمى؟ تقول له لا هذا من الله، فيقول له أنت كذابة، أنت تسمعينا، قومي اكتبي اقرأي. مستغرب الحالة وكأنني جيت من كوكب آخر، وأنا أحاول قدر المستطاع قهر وظلم، إلا إن هذا المعلم نتيجة لأنه احتك في بي وعرف معاناتي الفعلية بدأ باختصار الدروس لي، وبدأ يجيب لي اللي هي العبارات بشكل مختصر وأروح البيت أقرأها. كنت أروح أتحفظ البيت ولله الحمد كان يجيب لي الأسئلة
من نفس الدروس الذي كان يعطيني إياها. فكان يقول لي قومي يا تمنى وحلي لي هذه الأسئلة لوحدك، أشوف كيف تحفظي. فلأول مرة انشرحت بحاجة اسمها تعليم، رغم أنه كان التعليم آلي، بس إني كانت أتحفظ وأقرأ وأكتب، ويأخذ مني المعلم الورقة ويصحح الأسئلة، وتفاجأ إني أتحصل على 9/10، 10/10. لأول مرة أفرح بهذه النتيجة. حسيت إنه بالفعل أن عملية تحفيز الدرجات مهم جدا. فكنت أودي الورقة لعند أمي، تقول لي لا يمكن، مش معقول، أكيد غشيتي. تقول له والله يا أمي إني هذه أنا اللي كنت أكتبها لأن المعلم ساعدني. تعرفوا أنني لا أعرف ما اسم هذا المعلم لأنه كان لا يجيد اللغة الإشارية. فاختلفت بالنسبة لي هذه الدرجات لأني عملت لي حافز إنه عملية التعليم مهم. انتقلت إلى المرحلة الثالثة الثانوي وامتحنت الامتحان الوزاري. طبعا ليس امتحان خاص بالصم، بالذات إنه بالفترة هذه ما كانش في تعليم خاص للصم، وأنا في محافظة غير محافظة عدن. كان سابقا النتيجة عن طريق التليفون عشان أعرف من رقم جلوسي. أول ما سمع أبي النتيجة وأنا متحمسة أشتي أعرف، إلا أني تفاجأت أنني فشلت في الثالث الثانوي. ففضلت أنني أبقى في البيت ولا أريد أن أكمل دراستي. طبعا ده كله كان في عام 2003. كنت أخاف جدا من الدراسة، إلا أنه أبي شجعني أنني ألتحق بالدراسة وقال لي بنفس طريقة السنوات حاولي تختصري وتكتبي، وأنا ما أقدرش أوصل لك باللغة الإشارية. فالحمد لله تجاوزت ثالث ثانوي في عام 2004 رغم كبر سني. مرت السنوات وأنا في البيت، فكنت أحاول أنني أعمل أشياء بسيطة وأحاول بيعها، لأني أجيد الخياطة، أحب الرسم. ففي أشياء ما قدرش أعملها لأنه ما فيش من حد يوصل لي كيف أعمل. فجأة انفجرت الحرب واحتلت القاعدة مدينتي، مدينة أبين. فانتقلنا إلى عدن كنازحين. فكان هناك اختلاف في البيئة. عدن مدينة الحب والسلام. كنت خاف جدا لأني آتية من قرية، حتى ريحة الهواء مختلفة بالنسبة لي. فكان هناك مجتمع مختلف في عدن، في مجتمع صم. انضميت مع فتيات. أخي سعى بأن أنضم إلى مؤسسة رموز حتى أستطيع أن أكتشف ما بي، أكتشف مواهبي وخبراتي وكيف إني ممكن أنقل هذا الشيء وأتعلم وأنقله للأطفال. بدأت بأساسيات تعلم اللغة الإشارية رغم أنها لغتي، إلا أنها كانت مختلفة بالنسبة لي. فبدأت أدرس الأطفال الذي أنا انحرمت منه. بدأت أعلمهم أساسيات في لغة الإشارة بالأحرف، كيف أعلمهم العربي، كيف أعلمهم الرياضيات، كيف أكتب لهم، بالذات أنه ما كانش عندي أسلوب بالتعامل. فتدربت كثيرا في داخل المؤسسة حتى أبدأ أوصل هذه الرسائل لهؤلاء الأطفال. فأحاول نقل أي معرفة أكتسبها لهؤلاء الأطفال من ذوي المتحدي الإعاقة السمعية. فبدأت أنمي وأكتشف قدراتي عبر تدريبات مختلفة داخل المؤسسة. فكنت ضمن مجموعة من الفتيات للتدرب على الخياطة. طبعا جميع الفتيات كانوا ناطقات. فتجاوزت الجميع وتحصلت على المركز الأول، وتم منحي ماكينة خياطة لأني كنت متفوقة على الجميع. تدريباً آخر بدأت أتدرب بالأصح على صيانة الجوال، وبرضه تفوقت في صيانة الجوال، وتحصلت على منحة وعدة هندسية حتى أستطيع من أدرب بنات على كيف ممكن يحافظوا على هواتفهم. كذلك تدربت في مهارات مختلفة
في الرسم، وبدأت بمشاركة في معارض مختلفة، بالذات إنه التعليم الجامعي عندنا في عدن لفئة الصم كان محدود، فشاركت في حملة تخصص الجامعي اختياري وليس إجباري. طبعاً أنا الآن عضوة في مبادرة أنا أستطيع لبناء السلام، وكذلك عضوة في معلمة للأطفال الصم في مؤسسة رموز، رغم أنه عمري 37 سنة إلا أن تحب التعليم والشغف لي مستمر. هذه هي تمنى محمد عبد الله، طالب التي تسعى إلى نشر السلام ونشر ثقافة السلام في عدن المحبة للسلام، وكلنا جميعاً هنا في عدن أرض السلام والمحبة. وشكراً لكم.